مرحبا بكم يا عصابة الرعب، أتمنى تكونوا بخير وفي حالة جيدة. سنقدم لكم في هذه الحلقة قصة مرعبة، فلا تنسوا الاشتراك معنا في القناة وتفعيل زر الأشعار لتستوصلوا دائما بجديد. هذه مقدمة مهمة لما سأرويه الآن، لذا سأبدأ من هنا. لطالما شعرت ببعض الشك تجاه ماضي والدتي. كلمة الشك قد لا تكون الأدق، لكن لا أجد كلمة أفضل في الوقت الحالي. ولدت والدتي في المكسيك وقضت طفولتها هناك، ثم انتقلت إلى الولايات المتحدة بمفردها لمتابعة دراستها الجامعية. أما الباقي فمعروف، وجدت عملا والتقت بوالدي، ومنذ ذلك الحين عاشت في أمريكا. لا أعرف الكثير عن حياتها قبل أمريكا، وهناك جزء مني يظن أن ذلك مقصود، فهي تتجنب الحديث عن ماضيها كليا وتتهرب من أي أسئلة عنه، إما بمزحة أو بتغيير الموضوع. حين كنت صغيرا كان والدي يخبرني دائما أن السبب في ذلك هو أنها عانت من صدمة في طفولتها، من الأفضل تركها دون نقاش. وصدقت ذلك لفترة طويلة. أعني لما لا أصدق؟ لكن مع تقدمي في العمر بدأت أشعر بفضول متزايد، وكنت أندهش دوما من مدى براعتها في التملص من هذه الأسئلة، خاصة في التجمعات العائلية وما شابه. ما أعلمه هو أنها عاشت في بلدة حدودية في شمال المكسيك قرب حدود تكساس، وهي منطقة لا تتمتع بسمعة جيدة كحال معظم البلدات الحدودية. أقرب شيء عرفته عن والديها كان مزحة تكررت منها أكثر من مرة عندما كنت صغيرا. كانت تضحك وتقول إن عائلة والدها كانوا سياسيين وعائلة والدتها كانوا مجرمين، لكنها لم تكن قادرة أبدا على التفريق بين الجانبين. لم أفهمها إلا كمزحة سياسية ساخرة، لكن كلما كبرت بدأت أتساءل إن كانت تلك العبارة تحمل شيئا من الحقيقة أكثر مما كنت أظن. كان والدها يعمل لدى الحكومة بطريقة ما، لكنها لم تتحدث أبدا عن والدتها ولا مرة واحدة. المعلومة الأخرى الوحيدة التي أملكها هي اسم شخص، لن أكتبه هنا، لذا سأدعوه بالحرف R. في ليلة ما حين كنت في 10 أو 11 استيقظت في منتصف الليل لأستخدم الحمام، وبينما كنت أمر بجانب غرفة المعيشة سمعت أمي تتحدث بصوت خافت. لم أكن أفهم الإسبانية، لكنها كانت تكرر اسم R مرارا بنفس الطريقة التي يذكر فيها أحدهم اسم شخص أثناء الحديث عنه، لا أثناء الحديث إليه. كانت الأضواء في الغرفة مطفأة فلم أتمكن من رؤيتها، لكني كنت أسمع صوتها، ورغم أني كنت أعلم أنها أمي فإنني وأنا طفل كنت أخشى الظلام، لذا شغلت النور تلقائيا. لم تصرخ ولم تبدو مندهشة، بل وكأنها كانت تتوقعني. فورا أغلقت الهاتف ونظرت إلي بنظرة لم أرها منها من قبل. قالت لي أن أعود إلى السرير، وفعلت ذلك. وهذا كل ما أعرفه تقريبا عن ماضي أمي: مزحة، وظيفة مبهمة لوالدها، واسم R. ما سأخبرك به الآن حدث قبل حوالي عام من اليوم، وظل يشغل بالي كثيرا مؤخرا. أنا من أريزونا وعشت فيها طوال حياتي. كنت قد تخرجت من الجامعة قبل عام، وكنت أقود سيارتي في الصحراء متجها للقاء أحد أصدقائي القدامى من الجامعة. كانت رحلة طويلة، من نوع الرحلات التي تستغرق ساعات على الطريق، وكنت قد سئمت الاستماع إلى الموسيقى. أنا لست من محبي البودكاست، لذا كنت أتصفح جهات الاتصال عندي وأتصل بالأصدقاء وأي فتاة كنت أتكلم معها في ذلك الوقت. وأخيرا قررت الاتصال بأمي. نحن الاثنان نحب كرة القدم كثيرا، فبدأنا نتحدث عن مباريات دوري الأبطال المقبلة ومدى حماسة المواجهات القادمة. لديها معرفة قوية باللعبة، لذا يمكننا التحدث لساعات عن كرة القدم. وفجأة رأيت شاحنتين تعترضان الطريق أمامي. لم يكن الأمر يبدو كحادث سير، لذا لم أكن متأكدا مما أراه. قلقت أن يكون هناك من يحتاج للمساعدة، فبدأت أبطئ من سرعتي. كانت أمي لا تزال على الهاتف، لكني لم أخبرها بما يحدث. أوقفت سيارتي وجلست هناك أفكر إن كان من الحكمة أن أترجل. وقبل أن أتخذ أي خطوة خرج 3 رجال من الشاحنتين، وكلهم يحملون أسلحة. تجمدت في مكاني، ثم لاحظت سيارة أخرى تقترب بسرعة من الخلف. لم أكن مسلحا، لذا لم يكن أمامي سوى الامتثال. أشار أحد الرجال بسلاحه نحو بابي يطلب مني النزول، بينما وقف الآخران في الخلف. رفعت يدي ونزلت من السيارة ببطء. بحلول ذلك الوقت كانت السيارة الخلفية قد وصلت وركنت على مسافة قصيرة. أصدر الرجل أوامر بالإسبانية، لكنني لم أفهم شيئا. أعتبر عدم تعلمي الإسبانية واحدا من أكبر إخفاقاتي، خاصة كمكسيكي أمريكي. وفي تلك اللحظة تمنيت لو أنني تعلمت فقط لأتواصل مع من يهاجمونني، لكن لم يكن من الصعب تخمين ما يريدونه. وفي لحظات كانت هاتفي ومفاتيحي ومحفظتي
وكل ممتلكاتي معهم. كان يبدو أنني سأترك وحيدا في صحراء خالية بلا وسيلة للهرب. ركب أحد الرجال شاحنتي، وهنا بدأ كل شيء يتغير. أدركت أنني لم أغلق الاتصال مع والدتي، وبما أن المحرك لا يزال يعمل فهي لا تزال على الخط. راقبت الرجل من النافذة وهو يمد إصبعه نحو شاشة الهاتف كأنه يريد إنهاء المكالمة، لكنه تراجع، كأنه غير رأيه. بدا أنه كان يستمع، وفورا ربطت الأحداث. أمي لابد أنها كانت تتحدث معه. ثم بدأت أرى شفتيه تتحركان. كان يجري محادثة كاملة داخل السيارة. طبعا لم أتمكن من سماع شيء، فالنوافذ مغلقة، لكني كنت متأكدا أنهم يتحدثون بالإسبانية. أقسم لك بنسبة 90% أني سمعته يكرر اسم أر عدة مرات، كأنه يتأكد من أنه سمعه بشكل صحيح. بدأ أن الرجال الآخرين لاحظوا ما يجري، فتوقفوا عن مراقبتي واقتربوا من السيارة. أنزل الرجل نافذة السيارة وحدق بي وهو يتحدث معهما، ثم بعد انتهاء حديثهما القصير التفت الثلاثة إلي ونظروا إلي وكأنهم يقيمونني. بعدها أعادوا لي كل أغراضي بما في ذلك مفاتيح السيارة. الشيء الوحيد الذي احتفظوا به هو النقود في محفظتي. ابتسم أحدهم وقال بلكنة ثقيلة: ضريبة. لم أكن في حياتي أكثر سعادة بخسارة نقودي. وبينما ابتعدت بسيارتي انطلقت السيارات الثلاث بما فيهم التي كانت خلفي بسرعة في اتجاه الصحراء. كنت أنوي حفظ لوحات السيارات، لكن لم يكن لأي منها لوحة. كنت لا أزال مصدوما. وبعد دقائق من القيادة اتصلت بوالدتي وطلبت منها تفسيرا. قالت ببساطة إنها هددتهم بالاتصال بالشرطة، وأنها كانت تتابع موقعي وعرفت أين كنت. قلت لها إن هذا هراء، وأصررت أن تخبرني بما دار فعلا في الحديث. أصرت على قصتها، وقالت إن معظم الحديث كان مجرد توسل منهم أن يتركوني وشأني. رغم أني لم أصدقها، لم يكن بوسعي فعل شيء سوى تقبل الأمر. طلبت منها الاتصال بالشرطة، فقالت إنها ستفعل. أنهينا المكالمة وأكملت رحلتي بصمت تام. بصراحة حاولت نسيان تلك الحادثة لأطول فترة ممكنة، لكني لم أعد قادرا على ذلك. أصبحت أكثر اقتناعا بأن أمي كانت على صلة بعصابة أو كارتل في المكسيك.